صادف يوم أمس الذكرى الثامنة من رحيل أميرة الطرب العربي وردة الجزائرية اللي وصل صوتها لكامل العالم العربي ودخل قلوب الناس واحتلت مكانة لعقود في خارطة الوطن العربي من المحيط إلى الخليج. نروح نشوفوا هذا البورتري للرحيلة. عد حبة المطر روح روح عد يا وراي الشجر روح روح عد حبة المطر عد النجوم عد البشر روح وتعالى عد النجوم. في هذا اليوم شهدت الساحة الفنية العربية خسارة واحدة من عمالقة الغناء العربي أميرة الطرب وردة الجزائرية، رحلت وأخذت معها عقد من الألحان والموسيقى التي غمرت قلوب الناس في العالم العربي بحب وسلام من المحيط إلى الخليج. وردة محمد فتوكي من مواليد 22 يوليو 1939 ولدت بالحي اللاتيني بفرنسا لأب جزائري وأم لبنانية. تعلمت في فرنسا وبدأت موهبتها في سن مبكر حيث كانت تغني في نادي أبيها أغاني الفنانين المشهورين كأم كلثوم إسمهان وعبد الحليم. بلادي أحبك فوق الظنون. لكن خطوتها الأولى في احتراف الغناء بدأت في بيروت في ستينيات القرن الماضي. عرفت حياتها الفنية عدة تقلبات بين الجزائر ومصر لتستقر بعدها في القاهرة وترتبط بالملحن بليغ حمدي الذي لحن لها أجمل الألحان.